زول في الاول السلام عليكم بونجور ا توس جيسبر غادي يكون بيان نو غنسقيها في لاكتواليتي نهضر في البروشان ماتش ايفيدامون في كوتون سبور على كود لا جي اس كا لا دومي فينال الين لا كوب دو لا كاف لاكتواليتي كاع عندنا الماتش كاع دريت ولعب مكريت ولعب هاد نوع الفلاس ديال لا فيديو كدون كنت ثلاث لايك ما تابوني مال لاشين لا جي اس كون تونطريني يا رسقي ونتونطريني يا رزكا لا ديسيزيون الستاف ديسيدينا مدني لي جوار 2 jours de repos. Évidemment, le retour à les entraînements a dit le 17 et le départ au Cameroun a dit le 18. Un départ au Cameroun de l'équipe à تروح le 18 évidemment à تروح تلعب في ياوندي parce que ثغليد l'information et ثغليد l'officialisation بمكان ندير تلعب الماتش نقالي لي تلعب هذه تلعب في ستاد كوتون سبور يغاروا ابري ديبلاسي ثلاكاف ياوندي باسكو ياوندي يثلا الفار باسكو تيلي الفار ديال الماتش كيني ايفيدامون كوتون سبور نو ثناريست كيلفنس الديبلاسمون تاع لا جي اس كا سلي فريد ديبلاسمون وقبلنا راه شويه شغل كيني ديسيدينا داوينا لافار غاروا ابري لا كاف تريفوزي كاتيغوريكمون غادي توافد الماتش وغادي تلعب في ياوندي et le communiqué officiel de la fédération camerounaise de football il dit confirmer le lieu d'être là le match après est-ce que c'est une bonne nouvelle ou c'est une mauvaise nouvelle je pense que ça aura un grand impact parce que maintenant de préférence Yaoundé stade de Mokor plus de commodité évidemment mieux que stade de Guinée Ngaroua ça c'est logique et que demain نلعب في غاروان نلعب ديجا غاروان نربح سو 40 دوغري دونك لو ستاد سي ان ديتاي نوثني فانا تلعب سور سي ديتاي كي ناو نديرلي نوثني لي زيكيب يا لا كوب دافريك تلعب انت في دي ديتاي بسيكولوجيك باسكو جو بونس لا جي اس كيك دوموندين باسكو مرا نولي نددو ساياون ديك نولي نددو ساكاروا مرا نختار في لا ديستونس دو بريفيرونس نلعب اخر غاروا يسني النور كومبليتومون ولا ما تعرفش تلعب ياوندي ديسن كومبليتومون ديال السود دونك ما نختار في لا ديستونس اي تو ايفيدامون غاروا اخر مي ما نختار لو تيران la qualité vient du terrain la qualité du stade Yaoundé c'est parfait et de donc c'est un faux problème d'aller jouer le match c'est un faux problème et l'officiel هذه تلعب في Yaoundé la ligue dit annoncer les matchs la programmation les matchs le 23 la programmation les matchs le 20 les matchs le 26 donc هذه واحد 2 à 3 journées d'ici تكفو تلعب لا جي اس كا لا كوب d'Afrique le match aller et retour donc ولاش aucun match لا جي اس كا 2027 mais لا دات ميم لا بروغراماسيون لا فينال لا كوب دو لا ليغ يزمر اتبدل مليح لا بريفو اتتولعب لو 5 جويي في 5 جويي اي بان فينالمون يزمرو تولعب على 5 جويي ايش تلقيني وكدي يقيم غير لا كاليفيكاسيون لا جي اس كا في لا كوب دو لا كاف ما تعدى لا جي اس كا لا فينال لا كوب دو لا كاف سي بوسيبل اداز شويه لا كوب دو لا ليغ تولعب لو 2 نا تولعب بالك لو 2 نا 3 نا ونزرا ثورامي نشتاقيني évidemment sur la qualification de la GSK وما ضرب ثاقيني دونك لا فينال لا كوب دو كافاريت ولا بين لو 10 دي البنين تلعبن ديال البناء ديال البنات تلعب لا فينال كيني دونك زمرتي نط في السطوره لو 15 الم لو 10 aucun match de championnat تربح لا جي اس كا شحال لي ماتش دو روطار تسعو سيتي لا كيستيون امبوزي لي سي لا كيستيون امبوزي دي غاساكيني اميك ما كمل الشامبيونات ميك راه تكملن هذا كيم فانزور لا جي اس كا يسعون 2 à 3 match de retard امكرت تلعب دي ماتش 20 jours c'est pas possible ça peut pas se faire والزميره تضرو حوسوك وفيها بلي ستريت ديفيسيل انت تبروغرامي لي ماتش كاينين كان بتي مو في وث الحاجه هضر ليها هضرات بون هادو راه كان في بتي تو مارك ناسي دير لي لا فيديو ني قال لي لان كرا انتربريتي ساكينا ابري شاكان الي ليبر دانتربريتي يضل لي كيما هضر جي مي هضر في لي سيبورتور هضر غير في لا غاشو جي با سيتي دو نو سيتي عليس جاموك سيتي عليس ما ميدو تما celui qui sont visés نتا هذا ما كان اي اون بدنا نهضر في لا كريتيك بدنا نرى لا كريتيك وتكريتيكي راه انا تخدم لي بازي لا كريتيكيناك ما كريتيك هذه ونظام ماسو تكريتيك في لا مانيير مكيفنو ماشي تكريتيك في تريكو ناس نترسد تريكو ضوراكش ذا ماسو الى قاعد لا لوجيك وفاوند صودا كاينين
دونك ما كري تواد لي كريتيكا فكرا لي جوار ما كرا لي ديريجون ميم لونترينور لافاني يعطي كريتيكي نخسر كونتر ميغران برا نخسر كونتر ليكيب نسي سي بي قرنيك لافاني لا تيت او ام سي ا انكي ميد انكي وذاك يتسيب لي غير لي وذاك يمود النيغ ايني دني غير لي زرا كذا نوثن يعطي دي جون النيغ دويد يخدمن لا بروباغوند ما تخدم لا بروباغوند تخدم لا بروباغوند فوالا الهدف الحاجه فريمون ندير سي كو malheureusement et ça c'est humain mais aussi avec on a يجهد مليح سي كو لا فيديو جينيرالمون لا فيديو يقراك انت بس تسع واحد 10 مينوت جينيرالمون الغاشيه دي واحد 1 سكوند 2 سكوند alors que 10 مينوت نهضر في تكتيك نهضر في كوتون سبور نهضر في لافاني في لي ديكلاراسيون تاع راح دو مو هاني ديال الطف اثني ديال يديني كومونتير alors que non يا بو دونك تو حلال ولا قرن واحد ذاكيلي انفورماسيون انترناسيونال يقد نهضر في لاسكوب لا كوب دوروب لا كوب امريكا ويدي تابعنا لو فوتبول يكسعنا شويه لو نيفو دو فوتبول يظل تبدا لا كوب امريكا سنو الارجنتين الساكيني فرنسا الماني ماتش امبورطون مليح لا كوب دوروب مي لا كوب دوروب غير ثورا ليكيب كيني بيرسونيلمون يقنعن خما دوز ايكيب فافوريت ثلا لا بلجيك كيني تولات فافوري ميسيو ومن غير ملي حتى وين لا بلجيك مي الطليان سوهمني لي زيطاليان اغونا روك سبيناتزولا سي فريمون اون ايكيب دونك سي كنولي فرنسا الالمان انت فا كوبا مي كان تابع لا كومبيتيسيون انغيني بري بالك لي كارت فينال ان غرو ماتش كي اثن ديبريفي كوتون سبور لا جي اس كا قريب موان دون سيمين دقيقه من باش هادي يبدو الماتش باش تسولع في لا دومي فينال الي ريت ولا فينا كنسيد لنا ياوندي نقدر نزمير انا كومباري كوتون سبور الالي وكذا نلعب دي لي جروب ولا كوتون سبور كذا نلعب دي لا دومي فينال ديجا لو ستاتيو دو ماتش ماشي كيف ماتش دو بول اي دومي فينال وزميرات نكومباري معنا نزرب باللي الماتش ني نلعب ديه لي كوتون سبور اللي نحوج ريال مود نخمم ريزولطا ونروح نربح سكي بروف باللي نسعى الكاركتير مي مرا نوغال كوتون سبور امكي تعدى كونتر جاراف ولا جي اس كا امكي تعدى كونتر ليكيب نصفاق سي اون ديفيرونس الماتش روتور كوتون سبور ماتش روتور كوتون سبور كونتر جاراف خسران دو ان معدل خسران لا بوليميك الاربيتراج لا خير لا واش يديران الماتش ني وعاود غير الماتش كي نعاودها ولا جاراف ميريتي تعدي جاراف ميريتي تعدي كوتون سبور ماركان سور اون اكسيون جاراف ني تعراتين دي بوت مي داخل لي بوان لا بار ابري عندنا دونك كاينين ميتي دني ليكيب لي زيكيب زعما نتا في درنت دي جور لوندم الا قد يضرو عندي كليك نهضر دا في صفاقس نند بلي صفاقس سي با بوسيبل هذه لين 4 موا انا 5 موا وجن ادي وضع الماتش اللي كنا قاعدين في تيكت سيتي با لوجيك سا بو با سباسي هكاكي اي كوتون سبور وتولي غير سور باسي لي مانس ساعه دو جوار يعني انا ساعه دي جوار ديال لاتاك ساعه دي جوار ديال لا ديفونس ميوثن تولي غير الماتش كي نضوض الماتش كي دوغا نمشي دي جيون هادو غنديرو الوحوش نهضر ابري ايفيدامون لي جوار لا جاس كاسان دي ليكسبيريونس وليكيب كي نجرا فيها غروث هاد دارك كوتون سبور سي لا بروميير بارتيسيباسيون اني على كوب دو كاف صارت كونتر اون ايكيب كي عن ليكسبيريونس كي عن كوتون سبور كي كوم كونو دي لافريك et donc صغلي مي راس كتسعى ليكسبيريونس ساعه الفيكو ساعه بلوس دو تيتر ساعه بلوس ديستوار ساعه كلش وتشريال الدوال اللي نزمنا ساعه كونتر صفاقس مد نهضر في الكوتي هيستوريك نال الماتش كي نهضر دا في صفاقس بوينا 4 ممكن بوي لي ليغ دي شامبيون الحاله دونك لي ستورز منات التيراري دو ميراغيني كونتر كوتون سبور لي ديتايغات ولا مليح كما راه نغلا في لاسبي تاكتيك انا في بلي لافاني كلافن لو ديرني ماتش كيني كونتر ليكيب نبسكرا يوغال الشيما لي سوشو يلعب ذي كوتون سبور لو 3 5 دوني دونك اسكو يوغال لو 3 5 وي سي بوسيبل سي ان سيستيم اكس مان هذه باسكو يلحق الماتش عليه يلحق كونتر كوتون سبور ديجا دونك كوتون سبور تولي غير داوين الهداك تاكتيك ذا جديد باسكو بسكرا نلعب اثني صاد نغلقن الحاله نربحيثن نروح ندير زوزو دبونا راه جدير تاكتيكمون ساد لعبن 5 4 1 دونك نوثني هذو غالنا لعبن 4 3 3 نسي نستخدم الالي نعاد لعبنا 1 4 4 2 4 4 2 سين لي بوين تاع كي ديفونسيف دونك 3 5 2 معنا لافونتاج تاع لا جي اس كا سي الحاجه يقلهن مليح سكو ساكيني سي لا فليكسيبيليتي تاكتيك سي كيف دار لا تاكتيك وغال 3 5 2 غال 3 ديفونسور وغال 4 ديفونسور وغال 4 ميليو 3 ميليو لي جوار اللي سادابت لي جوار ils sont polyvalents tactiquement
دونك مالا ولي راني كي لازم تلعب 3 5 2 مي او ميم طون تزمر ميك سوا حرص الماتش ناكش تزمرتش كشم الماتش تلعب 4 4 2 نيس واش تلعب كونتر صفاقس يونا واش تلعب بانتي كونتر بالكان 4 4 2 عندها لي جوار لاجيك دايرين ناليز ودايرين بيان فيزيكمون جو سوي سور بلي اسنا بوزي لي بروبليم ذي مقران مليح يتربعثن كوتون سبور بضد تقرا لا فيديو يديني نغلد في لاسبي الماتش يجيني كوتون سبور يدي الحون لا جياسكا ريك شمن من كيلكو جور دي لا بريباراسيون روحنا نكملون سنا ماتش نسرجو مليح نغال دي لا كونتينيتي الماتش يجي نكود نقيم ذي لهنا ثلميرتن وين نرتم دي صحيتو